صيام يوم عرفة. ما جزاء من صامه؟ غفر الله له ذنوب سنتين كاملتين، سنة ماضية وسنة قادمة يوم عرفة، لأنه خير يوم طلعت فيه الشمس طول العام. أما خير يوم طلعت فيه الشمس كل أسبوع فهو يوم الجمعة. أشد الأيام على إبليس طول العام هو يوم عرفة. أتدرون لماذا؟ لأنه يحث التراب على رأسه ويقول يا ويله يا ويله، أضلهم طول العام ويغفر لهم هذا اليوم. إن الله يباهي الملائكة بأهل عرفة وينادي يا ملائكتي انظروا إلى عبادي هؤلاء أتوني شعثا غبرا عليهم الأتربة والعرق من أجلي، ضاحين يقفون في حر الضحى يرجون رحمتي ويخافون عذابي. لم تجمعهم أجهزة الإعلام ولم توزع عليهم تذاكر الدعوة ولم ترسل إليهم خطابات كتب على ظروفها هام وعاجل وسري جدا، ولم يوزع على أحدهم 50 قرشا، ولم توزع عليهم الأطعمة لترتفع الأصوات بالهتاف بالروح بالدم نفديك يا فلان. إنما الذي جمعهم هو حب الله وحب رسول الله، ولذلك فالهتاف واحد: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فمن مات منهم في هذه الأماكن، من مات منهم محرما خرج من قبره يوم القيامة يقول بأعلى صوته لبيك اللهم لبيك. الناس يبعثون على ما ماتوا عليه. يا ملائكتي أتوني شعثا غبرا ضاحين يرجون رحمتي ويخافون عذابي. أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم وحدهم؟ لا، أفيضوا عبادي مغفورا لكم ولمن شفعتم فيهم. لهم كرامات. ولذلك قال إبليس لرب العزة وعزتك وجلالك لأغوينهم ما دامت أرواحهم في أبدانهم. فقال له رب العزة وعزتي وجلالي لأغفرن لهم ما داموا يستغفرونني. وبعد أن أشرقت الأرض بنور ربها وسطعت شمسه، اليوم هو اليوم 9 من ذي الحجة، فتعالوا لنصعد على عرفات. تعالوا الآن وقد أخذنا طريقنا إلى عرفات، وعند مسجد نمرة صلينا الظهر والعصر جمع تقديم بأذان واحد وإقامتين جمعا وقصرا. وبعدما صلينا الظهر والعصر في مسجد نمرة أخذنا طريقنا للوقوف بعرفات إلى عرفات الله. يا خير سائر عليك سلام الله في عرفات، لك الدين يا رب الحجيج، جمعتهم لبيت طهور الساح والشرفات. أرى الناس أفواجا ومن كل بقعة إليك انتهوا من غربة وشتات. تساووا فلا الأنساب فيها تفاوت لديك،
والأقدار مختلفات. هذه مئات الألوف، هذه مئات الألوف كأنها يوم الحشر، وكأن المنادي نادى من مكان قريب. هذه هي مئات الألوف تأخذ طريقها كأنها أبواب السماء انفتحت بماء منهمر. الكل في ميدان واحد، الثياب واحدة، الأشكال واحدة، الألوان واحدة. من الذي جمع هؤلاء في هذا المكان؟ اسألوا التاريخ، اسألوا التاريخ. من الذي جمع هؤلاء في هذه الساعة وفي هذا اليوم وفي هذا المكان؟ هل جمعتهم أجهزة الإعلام؟ هل قام رؤساء مجالس إدارات المصانع بتوزيع الأموال عليهم؟ هل أخذوا علاوات أو مكافآت؟ هل قام أعضاء الاتحاد الإشراكي بجمعهم؟ هل جمعوهم من البلاد؟ هل وزعت عليهم بطاقات الدعوة؟ هل احضرت لهم سيارات الناس، سيارات الاموال العامة؟ من الذي جمعهم؟ ان الذي جمعهم هو الله. اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. كيف كان هتافهم؟ هل هتفوا هتافات الاتحاد الاشتراكي بالروح بالدم نفديك يا فلان؟ لا، كذب ونفاق وضلال عشناه وما زلنا نعيشه. نفاق وكذب وبهتان، بهتان. اذا ماذا يكون هتافهم؟ لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ان الله تعالى يوم عرفه يتجلى على الواقفين ويباهي بهم الملائكة المكرمين ويقول لهم يا ملائكتي هؤلاء عبادي اتوني شعثا غبرا طاحين يرجون رحمتي ويخافون عذابي. اشهدكم يا ملائكتي اني قد غفرت لكم. ثم عندما تغيب الشمس ونفيض من عرفات يقول لنا علام الغيوب جل في علاه افيضوا عبادي مغفورا لكم ولمن شفعتم فيهم. دخلت علينا هذه العشر العظيمة والكريمة والفاضلة التي ربما الخطباء تحدثوا على منابرهم والدعاة تحدثوا في محاريبهم واهل الفضل والعلم تحدثوا عنها كثيرا، لكن ربما يغيب عنا تلك الجملة واللفظة التي قال احب الاعمال فيها الى الله. وهنا ينبغي ان تستوقف القلوب والنفوس الى ما يحبه الله، وكأن الله يناديك الى عمل يحبه حتى تتقرب اليه. واعظم ما يتمناه العبد ان يدله الله على طريق الله جل وعلا يحبه. ولذلك الله تبارك وتعالى جعل هذه العشر الاول من ذي الحجة
فيها العمل الصالح أحب إليه مما سواهما. وقد تكلم أهل العلم كلاما كثيرا كبيرا: ما الأفضل، هل 10 ليالي رمضان الأخيرة أم 10 الأول من ذي الحجة؟ وهذا كلام يعرفه القاصي والداني. فوصل شيخ الإسلام وهو أحد المحققين في هذه المسألة أن نهار هذه الأيام أفضل من نهار أيام ليالي 10 الأخيرة من رمضان. ولك أن تتفكر كيف تكون هذه الأيام يا جماعة. إذا كانت ليالي 10 فيها ليلة القدر، فإن هذه 10 فيها يوم عرفة. إذا كان ليلة القدر قد أخفي ليلتها، لا نعرف هي ليلة 3، ليلة 5، ليلة 7 من ذلك الشهر، فإن يوم عرفة معلوم. ويوم عرفة كما أخبر المؤمنون بذلك عن طريق نبينا صلى الله عليه وسلم أنه أفضل يوم طلعت عليه الشمس، ويباهي الله تبارك وتعالى به أو بالعباد ملائكته الذين يقفون في ذلك اليوم والذين يصومون أيضا ذلك اليوم. حديثنا عن هذه 10 ليس للحجاج فقط، بل هو حتى لمن لم سيحج، لأنها أيام مباركات كمل الله واكتمل فيها الدين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. نزلت في يوم عرفة، نزلت في هذه الأيام المباركة، فأتم الله تبارك وتعالى فيها الدين. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة، وفي سورة أخرى ذكر الله واعدنا موسى 30 ليلة ثم وأتممناها ب10. قال العلماء 10 هي 10 ذي الحجة، فهي 10 عظيمات، وقد أقسم الله تبارك وتعالى بها. ولذلك قد يقول قائل إن هذا الكلام يتكرر علينا ونسمعه في كل حين ونقرأه كذلك ربما فيما يأتينا من حالات في الواتس وغيرها، لكن القضية كيف نتعامل مع هذه الأيام. من منا دخلها صائما وهي من الأعمال الصالحة، من منا استفتح هذه الأعمال المباركة بالصدقات والبر والطاعات. ولذلك من أحب الأعمال إلى الله تبارك وتعالى هي الأعمال التي يحبها الله جل وعلا. منها على سبيل المثال أحب الأعمال الصلاة على وقتها. لو قال قائل ماذا أفعل في مثل هذه الأيام؟ قلنا لو تقدمت إلى صلاتك صليت الصلاة في وقتها فكثر الله خيرك، فأنت أديت الفريضة في وقتها في وقت وزمان شرفه الله تبارك وتعالى. ولذلك الصحابة رضي الله عنهم المهاجرون أو المهاجرين لما أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبروه أنه ذهب أهل الدثور بالأجور أو الدثور بالأجور، فماذا قال لهم النبي عليه الصلاة والسلام وهو يعرف مكانة هذا الفضل العظيم؟ الدثور هم الذين أهوا الأموال، يقول يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم، لكنهم أوتوا فضلة مال، يعني عندهم زيادة مال يتصدقون به وينفقون منه ويجاهدون به، هذا ليس عندنا. فقال النبي أولا أخبركم بعمل أو فعل إذا فعلتموه أدركتم ذلك الفضل العظيم، وهو أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دلهم على الذكر وطاعة الرحمن بذكر الله، سبحان الله والحمد لله والله أكبر، وهذا فضل الله الواسع العظيم. ولذلك هي فرصة عظيمة أن يستغلها العبد، لأن الإنسان لا يدري عن عمره هل يدرك غيرها أو لا يدرك غيرها. ونحن أيضا في زمن فتنة، وزمن الفتنة أمرنا في وقت الهرج ووقت الفتن أن نلجأ إلى العبادة